اليوم جمعة، اني قاعد بالبيت، خل اشوف شكو ماكو بالمطبخ، شو مسوين. هذا دجاج؟ دجاج هذا؟ اي يابا اي، هذا دجاج. لان الماعين ينغسلن اكيد ورا شنو هذا الجدر؟ ايش بيه هذا؟ شنو ايش طار؟ ما يا مرقه. اليوم فاصوليا، فاصوليا. شنو هاي؟ وصله مال مسح. بس لا شكو هنا. شاي يسوون؟ شاي يسوون لو ما يسوون؟ يابا انت روح اقعد بالاستقبال وانا هسه اصب لك الشاي. شدوا له، شدوا له بعد، شدوا له. هذا مي مو؟ ايه يشتغل مي، ما يشتغل. شاي وين الشاي؟ شاي وين؟ الشاي وين الشاي؟ شاي وين يا شاي وين؟ شاي شاي. عازف الاوتار.